الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأفاضل، إن اللغة العربية لها مكانة عظيمة في ديننا، وقد أكد القرآن الكريم هذه الأهمية حين قال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فجعل الله عز وجل القرآن الكريم كلامه المعجزة بلغتنا العربية تكريما لها وتعظيما لشأنها. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله في بيان أفضلية هذه اللغة: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. فكيف لا نحتفي بلغة جعل الله سبحانه وتعالى وسطاطا لديننا وأكرم نبينا وكتابنا بها؟ ومن أقوال الصحابة قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. فالعربية ليست فقط لغة تتداور، بل هي باب إلى فهم الدين ومصدر الفهم القرآني والشريعة. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: يجب على كل مسلم أن يتعلم من لسان العرب ما بلغه جهده حتى يشهد به أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فالعلم بلغة العربية يسهم في فهم العقيدة وتدبر معاني الكلمات الإيمان. أيها الإخوة الكرام، إن اللغة العربية ليست مجرد كلمات تكتب وتقرأ، بل هي ثقافة وتاريخ وعراقة، وعلينا أن نفتخر بها ونسعى للحفاظ عليها وتعليمها لأبنائنا، لأن من يعرف اللغة العربية يستطيع أن يفهم كثيرا من العلوم والمعارف الأصيلة ويعبر عن مشاعره بدقة وسلاسة. ومن هذا المنطلق يجب علينا جميعا شبابا وشيبة أن نعتني بلغتنا وأن نحافظ على أصالتها، فهي جزء من هويتنا ومن ماضينا وحاضرنا ومستقبلنا. وكما قال الشاعر أحمد شوقي: إن الذي ملأ اللغات محاسنا، إن الذي ملأ اللغات محاسنا جعل الجمال وسره في الضاد. فلا نجعل من هذه اللغة العريقة لغة مشهورة، بل نعمل على نشرها وتعليمها ونعتز بها أينما كنا.
وفي الختام أدعو الله أن يوفقنا جميعا على الحفاظ على لغتنا العربية، وأن يحفظها لغة رفعة وكرامة لنا ولأبنائنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.